السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض راسل مانيا 40 الليلة الثانية. بس قبل ما أبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ في العرض اللي بدأ كالعادة بالنشيد الوطني لأمريكا. بعدها دخلت ستيفاني ماكمان واتكلمت ورحبت بالجمهور وقالت إن دي أول راسل مانيا في عهد تريبل اتش واللي جاي أفضل. بدأنا بأول مباراة في العرض وهي مباراة الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب بين البطل سيث رولينز وضد درو ماكنتاير. ودخل درو ماكنتاير دخلة اسكتلندية مع فرقة اسكتلندية بتعزف الموسيقى بتاعته، وفي ناس واقفة على المدخل شايلة سيوف وهو داخل وسطهم. كانت دخلة كويسة. شفنا دخلة سيث رولينز اللي داخل معاه فرقة برضو بتعزف، فرقة من العازفين وبيرقصوا معاه ويلفوا حوالين الحلبة، فبرضو كانت دخلته كويسة. وزي ما قلت امبارح ان هم عينين او شايلين التقيل بالنسبة لدخلة سيس وكودي ورومان لليلة دي، لان طبعا الليلة دي هي الليلة المهمة بالنسبة لهم. المهم رحنا للمباراة. اول ما بدأت المباراة عمل درو ماكنتاير كلي مور على سيث رولينز ويحاول يثبت، لكن قدر سيث رولينز يفك التثبيت ومش من اولها ان هو ينهي المباراة. بعد كده نزلوا تحت جنب الحلبة وقدر درو ماكنتاير ان هو يستقصد رجل سيث رولينز المصابة وحاول ان هو يدوس عليها جامد، لكن قدر سيث رولينز جنب الحلبة ان هو يعمل بتجريع على درو ماكنتاير ويطلعوا جوه الحلبة ويعمل ستامب على درو ويثبت، لكن يقدر برضو درو يفك التثبيت. شفنا ان طبعا كان على طاولة التعليق سي ام بانك بيعلق على المباراة، فشفنا درو ماكنتاير بيبص لسي ام بانك وعايز يعمل حركة سي ام بانك الجي تي اس جود سليب على سيس رولينز، ولكن يعني حاول يعملها لكن يفشل درو ماكنتاير في انه يعملها. شفنا ستامب من سيس رولينز على درو ماكنتاير على طاولة التعليق، واثناء المباراة بيحاول يعمل درو ماكنتاير كذا كليمور، لكن كل ما يثبت سيس رولينز يكون فايق ويفك من تثبيت، لحد ما في الاخر عمل 2 كليمور ورا بعض وثبت وقدر ان هو يفوز بالمباراة درو ماكنتاير ويحصل على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. زي ما توقعت ان سيس لازم هيخسر علشان هيروح يعمل عملية في رجله، فما بيلحق يحتفل وينزل عند سي ام بانك يحتفل وماسك الحزام ويوريه له في وشه، ف سي ام بانك يتضايق منه ويخليه يتلفت ويقوم ضربه من وراه، وسي ام بانك يضرب درو ماكنتاير علشان يستغل الفرصة داميان بريست ويدخل معاه الشنطة ويضرب درو ماكنتاير بالشنطة في وشه ويسلم الحقيبة ويعمل صرف للحقيبة بتاع الماني ان ذا بانك ويبدأوا المباراة، ويعمل داميان بريست الفينش بتاعه على درو ماكنتاير ويثبت والحكم بيعد 3 عدات ويقدر داميان بريست يفوز بلقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. وزي ما قلت لكم ان داميان بريست دي فرصته هتكون في المباراة دي ان هو يعمل كاشين، فقدر ان هو يعمل كاشين وفاز باللقب وخرج على المدخل يحتفل مع ذا جادجمنت داي وسط ما سي ام بانك عمال يضحك على درو ماكنتاير ان هو خسر اللقب بتاعه. فكده رايحين طبعا العداوة مع سي ام بانك ودرو ماكنتاير طالعة للسما، وشكلها تكتمل في سمر سلام او ممكن قبل كده، بس انا اللي شايفه بصراحة سمر سلام يكون سي ام بانك خف وكده. فدي بالنسبة لعداوتهم. اما داميان بريست فيستحق واحد زيه بصراحة، يستحق ان هو يفوز بالورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، يقدر يكمل في الليجاسي اللي عملها سيس رولينز ويكمل مشواره في بناء شخصيته. ممكن بعد كده ينفصل عن ذا جادجمنت داي، ما اعتقدش بعيد يعني. فكان مباراة كويسة ما بين سيس ودرو، وتقييمي للمباراة هو 7/10. بعد كده نروح للمباراة الثانية اللي ما بين ذا برايد وهم بوبي لاشلي وذا ستريت بروفيتس ضد ذا فاينل تيستمنت.
والمباراة كان ليها معلق خاص وهو سنوب دوغ، وحكم خاص وهو بوبا راي دادلي. ولعبوا المباراة، طبعا دخلت ذا برايد ودخلت ذا فاينل تيستمنت، الاثنين عاديين تماما، مفيش اي حاجة جديدة فيها. فلعبوا المباراة. اول ما المباراة ابتدت بدأ ذا فاينل تيستمنت يضربوا في فريق ذا برايد بالكاندو ستيك، وكل ما يحاولوا يثبتوا حد من فريق ذا برايد ينقذهم، لحد ما شفنا ان في الاخر بي فاب بتطلع وبتضربها سكارلت، علشان بي فاب تقدر تضرب سكارلت وتكسر عليها الترابيزه. وشفنا كارين كروس بيقول للحكم الخاص بوبا راي دادلي، بيقول له انت عديت 3 عدات، فقال له لا هم عدتين بس. فزهق كارين كروس وزق الحكم، فاتضايق منه ولبس نظارته ووجه فريق ذا برايد عن طريق حركات بريتي دادلي، عن طريق حركات ذا دادلي بويز، ان هم يفوزوا بالمباراه. وقدر فعلا فريق ذا برايد ان هو يفوز بالمباراه على ذا فاينل تيستمنت، وزي ما انا كنت متوقع قبل كده. فكانت مباراه كويسه بينهم، وتقييمي للمباراه هو 7/10. بعد كده نروح خلف الكواليس لكايلا براكستن، بتسال بول هيمن، بتقول له ايه هي قواعد البلاد لاين اللي هتكون بيها مباراه كودي ضد رومان الليلادي. فقال لها يعني اي حاجه ممكن تحصل، اي عضو من البلاد لاين ممكن يخش مباراه بدون قوانين. فدي يعني الخلاصه بتاع القواعد بتاع البلاد لاين. بعد كده نروح لمباراه ايجي ستايلز ضد ال اي نايت. دخلت ايجي ستايلز عاديه ودخلت ال اي نايت عاديه. بدأت المباراة بسرعة وشفنا استهداف من ايجي ستايلز على رجل ال اي نايت. شفنا أثناء المباراة سوبليكس من ال اي نايت على ايجي ستايلز من الحبل الثالث ويعمل تثبيت، لكن يقدر ستايلز ان هو يفك التثبيت. شفنا برضو حركة إخضاع من ستايلز على ال اي نايت، لكن قدر ال اي نايت ان هو يمسك الحبل. وشفنا ال اي نايت بينزل جنب الحلبة ويشيل الكفر بتاع الأرضية علشان يحاول يرمي ستايلز عليه على الأرضية، لكن ستايلز يقدر يعكس الحركة ويقلبها عليه ويشيل ال اي نايت ويرميه على الأرض بدون كفر. فيطلع فوق ويقول الحكم عد عليه، يعد الحكم لحد العدة 9 وكان هيعد رقم 10، لكن لحق ال اي نايت يخرج ويدخل للحلبة، ويقدر ال اي نايت ان هو يعمل بي اف تي على اي جي ستايلز ويثبت ويفوز ال اي نايت بالمباراه. والمباراه كانت كويسه بينهم، وتقييمي للمباراه هي 7/10، وزي ما توقعت ان ال اي نايت هيفوز بالمباراه. بعد كده اعلنوا ان سماك داون يوم 24/5 و كينج اند كوين اوف ذا رينج يوم 25 مايو هيكونوا في السعوديه الشهر الجاي. فدي حاجة كويسة جدا للعروض بالنسبة للعروض السعودية. بعد كده دخلوا الهول اوف فيمرز وعملوا تكريم للهول اوف فيم 2024، وكلهم دخلوا وقفوا زي كل سنة ما بيحصل للهول اوف فيم. بعد كده نروح للمباراة الثلاثية على لقب اليونايتد ستيتس تشامبيونشيب أو لقب الولايات المتحدة ما بين راندي أورتن ولوجان بول وكيفن أوينز. شفنا دخلت لوجان بول داخل معاه عربية برايم، طبعا المنتج بتاعه، ومعاه واحد لابس إزازة برايم. أما بالنسبة لدخلة كيفن أوينز فداخل للحلبة فيقف له في طريقه سامي زين ومعاه اللقب بتاعه اللي كسبه امبارح، ويقول له ده دورك النهاردة ان انت تفوز. فدخل كيفن أوينز ومعاه عربية ودخل بيها لحد الحلبة. اما بالنسبة لدخلة راندي أورتن فداخل لقى كيفن أوينز لقى داخل معهوش حاجة، فقال لك ارجع له. رجع وجاب راندي أورتن بالعربية معاه ودخلوا للحلبة. وبدأت المباراة بهروب لوجان بول وعايز يهرب من أول المباراة علشان يخلي راندي وكيفن يلعبوا مع بعض، لكن يتفقوا راندي وكيفن عليه وينزلوا يجيبوه ويمسكوه ويبدأوا ضرب فيه ويتفقوا عليه ويتحالفوا عليه لحد ما جوهم يثبتوا لوجان بول. فالاتنين وقفوا وقالوا مين فينا اللي هيثبت،
فراندي اورتن قال لي كيفن اونز ايه رايك خلاص خلينا نكمل دلوقتي عليه ونشوف موضوعنا ده بعدين. يلف وراه كيفن اونز علشان يحاول يعمل راندي اورتن RKO على كيفن اونز، لكن قدر كيفن اونز يصدها. وساعتها هنا بقت مباراة ثلاثية بجد، بقى كله لوحده، كل واحد مع نفسه بس. فشفنا في أثناء المباراة إن لوجان بول بيحاول يضرب بالقبضة الحديدية راندي أورتن، وضربه فعلا ويعمل تثبيت على راندي، لكن قدر راندي أورتن إن هو يفك التثبيت. شفنا برضو أثناء المباراة راندي بيحاول يضرب لوجان بول، لكن الراجل اللي لابس ازازة برايم شد رجل لوجان بول علشان يكشف عن وشه ويطلع ان هو اي شو سبيد، طبعا الستريمر الشهير. فنزل راندي اورتن وبدأ يضرب فيه وعمل له RKO على ترابيزة المعلقين. فيخش تاني للحلبة ويبدأ يضرب في كيفن اونز علشان كيفن اونز يحاول يعمل له باور بامب، لكن يقلبها بروعة وبسرعة جدا راندي اورتن ليه RKO، ويطلع لوجان بول يستغل الفرصة ويرمي راندي اورتن بره الحلبة ويثبت كيفن اونز، ويفوز لوجان بول بالمباراة ويحافظ على اللقب بتاعه. وده اللي انا ما كنتش عايزه بصراحة، لاني قلت ان كفاية علينا شخص واحد بارت تايمر في العروض، بس لوجان شكله مطول مع اللقب وشكله رايح بيه لبعيد. فتقييم المباراة دي كانت مباراة كويسة بصراحة، أحسن من المباراة اللي قبلها. فتقييم المباراة دي هو 8/10. بعد كده نروح لمباراة على لقب ال WWE Women's Championship بين البطلة إيو سكاي ضد بيلي. دخلت بيلي دخلة فرعونية، شفنا الأهرامات بتاع الجيزة مرسومة على أو محطوط صورها على الشاشة ورا بيلي، وبيلي لابسة لبس فرعوني ومعاها ناس لابسين لبس فراعنة. فكانت دخلة كويسة جدا، عجبتني بصراحة. بعد كده شفنا دخلة إيو سكاي كانت عادية مع إنها البطلة، يعني المفروض إنها تكون عندها دخلة أفضل من كده. المهم شفنا مباراة ممتعة جدا بينهم، قدموا أداء رائع بصراحة هما الاثنين، والسرعة والخفة الحركة ما بينهم في أثناء المباراة عجبتني جدا. كان في تناغم بينهم، وده يمكن لأن هما أصلا كانوا فريق مع بعض، ففي تناغم بينهم أصلا من قبل كده، فهم فاهمين حركات بعض إزاي ويقدروا يعكسوها إزاي. المهم إن في الآخر قدرت بيلي تفوز على إيو سكاي وتحصل على اللقب، وده اللي توقعته قبل كده، وتستحق بيلي بصراحة إن هي تفوز باللقب في راسلمانيا. هنشوف معاها بعد كده إزاي هتمشي باللقب بتاعها ومين اللي هيواجهها في العروض اللي جاية. فعملوا مباراة ممتازة بصراحة كويسة جدا. تقييمي للمباراة بتاعتهم هي 8/10. بعد كده نروح لمباراة المين ايفنت، مباراة كودي رودز ضد رومان رينز على لقب ال Undisputed WWE Universal Championship. وشوفنا دخلة كودي رودز دخلة جامدة بصراحة، داخل ولابس ماسك، وشوفنا مراته دخلت جنبه وهي اللي قلعته الماسك، فكانت دخلة رائعة بصراحة من كودي رودز. أما دخلت رومان رينز كان معاه أوركسترا كاملة بتعزف الموسيقى بتاعته، فكانت دخلة برضو كويسة. بدأت المباراة وشوفنا إن رومان رينز بيضرب أثناء المباراة كودي رودز بالكيندو ستيك، وكودي رودز خدها منه وقدر إنه يضربه. شفناهم بيخرجوا بره وسط الجماهير، وقدر كودي إن هو يعمل سوبلكس أو قدر إن هو يعمل بودي سلام على الترابيزة اللي بره لرومان، ودخلوا تاني للحلبة. وهم داخل الحلبة قدر رومان رينز إنه يعمل كروس رودز على كودي رودز ويثبت، لكن يفك التثبيت كودي رودز. شفنا كودي رودز بينزل جنب الحلبة وبينظف ترابيزة المعلقين علشان بيجهزها لرومان رينز، لكن قدر رومان رينز ان هو يعمل ضربة تحت الحزام لكودي رودز ويشيل كودي يرميه على الترابيزة بتاع المعلقين، يكسرها على كودي رودز ويدخلوا جوه الحلبة ويعمل رومان رينز سوبرمان بانش على كودي رودز ويثبت، لكن قدر ان كودي رودز يفلت من التثبيت. وشفنا تدخل اثناء المباراة من جيمي اوسو بسوبر كيك على كودي رودز،
لكن دخل بعديها جاي أوسو وراح له جيمي أوسو على المدخل وبدأوا يضربوا في بعض لحد ما جاي أوسو عمل لجيمي أوسو سبير من على المدخل ويقعوا برا الستيج. نشوف سبير من رومان رينز على كودي رودز ويثبت، لكن يقدر كودي رودز ان هو يفك التثبيت. وشوفنا سبير من كودي رودز على رومان رينز من خلال الباريكيد ويطلعوا ويكملوا ضرب في بعض في الحلبة لحد ما يدخل سولو سيكوا يعمل سامون سبايك على كودي رودز ويحط رومان رينز على كودي رودز علشان يخليه يثبت، والحكم يعد عدتين بس ويقدر كودي رودز ان هو يفك التثبيت. يبدأ سولو سيكوا يضرب في كودي رودز، مع شفنا رومان هو وسولو بيضربوا فيه لحد ما شفنا سبير مع سامون سبايك من رومان وسولو على كودي رودز ويعمل رومان تثبيت، لكن قدر برضو كودي رودز ان هو يفك التثبيت لحد ما شفنا جون سينا دخل وعمل عودة مفاجأة ويدخل يضرب سولو سيكوا ورومان رينز، يعمل اتيتيود ادجستمنت على رومان رينز في الحلبة ويخرج يعمل اتيتيود ادجستمنت على سولو سيكوا على طاولة التعليق برا. فقدر ان جون سينا يتخلص من سولو سيكوا لحد ما نسمع ان زاروك دخل ويدخل زاروك ويضرب جون سينا ويعمل له روك باتم علشان نشوف زاروك بيطلع الحزام بتاعه علشان بيجهز يضرب فيه كودي رودز زي ما قال، لكن نسمع موسيقى ذا شيلد ويدخل سيس رولينز بلبس ذا شيلد ومعاه كرسي علشان يلاقي سوبرمان بانش من رومان رينز. فبعد كده موسيقى اندرتيكر تشتغل والنور يطفي، وبعد كده النور يقيد نلاقي اندرتيكر موجود في الحلبة ورا ذا روك، يلف له روك ويتفاجئ ان موجود. يقدر اندرتيكر ان هو يعمل تشوك سلام على ذا روك وتطفي الانوار، والتاني نلاقي اندرتيكر مش موجود في الحلبة. بعد كده يمسك الكرسي رومان رينز وعايز يضرب بكودي، لكن يبص يلاقي سيس رولينز واقف بلبس ذا شيلد، فيفتكر اللي حصل قبل كده ان سيس رولينز ضرب رومان رينز لما كانوا مع بعض في فريق ذا شيلد، فقال ان انا اروح اضرب سيس اولى وانا لسه ما نسيتش الموضوع ده. فعمل فعلا كده، رومان مسك الكرسي رومان رينز وضرب سيس رولينز على ظهره وخرجه بره الحلبة. فيتفاجئ ب كودي رودز يضربه، ويقدر كودي رودز ان هو يعمل 3 كروس رودز على رومان رينز ورا بعض ويثبت كودي رودز رومان رينز، ويعد الحكم 3 عدات ويفوز كودي رودز اخيرا بالمباراة وبالحزام. واخيرا تنتهي عهد وقصة رومان رينز اللي استمرت لمدة 4 سنين، وينهي اخيرا ويكمل كودي رودز قصته اللي بيحلم بيها بقاله 2 سنين. فكان مين ايفنت رائع بصراحة، بالاخص المباراة دي مين ايفنت كله ممتاز، بالعودات بعودة اندرتيكر، بعودة جون سينا، مع طبعا ذا روك وسولو وجيمي وجاي بلاد لاين كلهم كانوا محاضرين، وطبعا كان موجود جنب الحلبة بول هيمن. فانهاء رائع دي القصة، وحابب احيي بصراحة تريبل اتش على الانهاء الرائع ده، ونهاية للعرض ونهاية للقصة بتاع البلاد لاين بشكل عام. فتقييمي للمباراة بتاع المين ايفنت 10 من 10 بصراحة، تستحق تاخد العلامة الكاملة. ويطلع بعد كده مرات كودي رودز ووالدته وسامي زين وراندي اورتن وجاي اوسو وكيفن اوينز وسيس رولينز كلهم بقى ويل اي نايت، وكله يطلع يحيي كيفن اوينز ويسلم عليه انه اخيرا نهى القصة بتاع رومان رينز ويفاز باللقب بتاعه، ويحتفلوا مع بعض. فيمسك كودي رودز المايك ويقول عايز اقول بس كلمتين على السريع، انا ما كنتش هكون موجود في الدبليو دبليو اي لولا 2 وهم بروس بريتشارد وتريبل اتش، ونده لهم يدخلوا من بره، فدخلوا وسلموا عليه وحضنوه.
وشفنا حتى موجود في الجماهير نيك خان واقف مع الجماهير تحت. فنهاية رائعة للعرض، والعرض اللي كان الليلة التانية أحسن بكتير من الليلة الأولى بصراحة، وواضح الموضوع ده من خلال المباريات، حتى تقييم المباراة أعلى من مباراة امبارح. فنهاية رائعة للعرض، ومتحمس أشوف إيه اللي يحصل في الماندي نايت رو بكرة. بداية عهد جديد بقى، مين اللي هيخش على كودي وكده. بس تقييمي العرض راس المنيا 40 الليلة التانية هو 10/10، تستحق بصراحة. كنت هديها 9 قبل مباراة المين ايفنت، لكن بالمين ايفنت ده وبالنهاية دي وتغيير اللقب ده بصراحة تستحق 10/10 مع العودات اللي رجعت. فراس المنيا ممتازة، واستمتعت جدا بعرض الليلة دي. فقولوا لي تقييماتكم انتوا في التعليقات، وايه رأيكم في راس المنيا، استمتعتوا بيها زي ولا لا؟ وبس، ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. كان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.